Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, غادي نشوفوا l'animation وغادي نفهموها à partir de cet exercice. كما كتشوفوا هنا عندنا دي diapositives اللي هما هادو غادي نحاولوا نقادوهم. ديجا هنايا مقادين. عندنا هنا l'ordinateur diapositive الأول عندنا. L'ordinateur se compose de plusieurs périphériques. غادي نقادو هاد les textes périphérique d'entrée, périphérique de sortie, périphérique d'entrée, sortie. كنمشيو للانسيرسيون زون دو تكست او لا تكست بوكس. périphérique de sortie. غادي يكون gras vert غادي نسونطريو نديرو ليه سونطري نحطو هنايا ادغوات. من بعد لا بوليس تكون 20 ولا 28 بحال هكا. غادي ناخدو ان اوتر زون دو تكست périphérique d'entrée. Gras 28, la taille 28, vert centré. Après, on a une autre zone de texte, نكتبو périphérique d'entrée sortie. فهي gras la taille 28 centré vert كنحطوها تحت كوم سا. من بعد عندنا غادي نحاولو نقادو هاد لي ديابوزيتيف عاد باش نشوفو لي كيسيون. عندنا ديابوزيتيف بحال هكا. الديابوزيتيف الثانية ديجا مقادة ها هي ديجا قاديناها. نقدر هنا لو تيتر نحطو فين ما بغيت. عندنا الديابوزيتيف الثالثة عندنا 3 ديابوزيتيف اخرين اللي بقاو لينا. الديابوزيتيف الثالثة بكون بحال هكا غادي نقادوها. نوفيل ديابوزيتيف فيد انسيرسيون. كنمشيو ناخدو تكست بوكس او لا زون دو تكست نكتبو لو تيتر périphérique de sortie déconcentré vert gras la taille 40. Après شنو عندنا هاد لي دوز ايماج ديجا انا تيليشارجيتهم من الانترنت غادي نحطهم. عندنا لي périphériques d'entrée et sortie pardon لي périphériques de sortie. هاد لي زيماج تا هما ديجا تيليشارجيتهم. عندنا امبريمونت écran écouteur haut-parleur. كنمشيو لهنايا insertion image ولا picture. شنو عندنا imprimante écran imprimante هي نقدروا نحاولوا نصغروها بحال هكا imprimante. من بعد insertion عاوتاني ناخدو écran
ابخي شنو عندنا haut parleur écouteur. écouteur كيبقى لينا l'haut parleur دابا غادي نحطو كل ايماج نعطيوها ان زون دو تكست اون زون دو تكست بحال هكا غنكتبو امبريمونت نحاولو نبدلو الكولور نديرو اللي بغينا bleu imprimante après zone de texte هنايا écran insertion عاوتاني pardon zone de texte haute parleur ديما gras couleur bleu من بعد عندنا écouteur bleu gras comme ça. après شنو بقى لينا هاد لي دو diapositives périphérique d'entrée sortie و الريميرسيمون ديما البريزونطاسيون ملي diapositive الاخر ضروري خاص يكون واحد الريميرسيمون كنكتبو ميرسي بور فوتر اتونسيون نوفيل diapositive نكتبو هنايا مثلا نقدروا نجيو مثلا هنايا ناخدو هاد لو تيتر بحال هذا سيليكسيونيو كوم سا ونديرو ليه كوبيي بحال هكا كنجيو لهنايا كولي وغادي نبدل périphérique d'entrée باش نختصر الوقت sortie شنو عندنا هنايا ليكتور عندنا graveur DVD ديجا عندنا graveur DVD هنا ناخدو شي ايماج اخرى حيتاش ما عندناش ليكتور ديسكيت دوك ناخدوها شي ايماج نعاودو ناخدو ليكتور دي في دي حتى هو هنايا نحطو من بعد غادي نعطيوهم كل واحد تكست بوكس اولا زون دو تكست ديالو غرافور lecteur DVD شنو بقى لينا diapositive الاخرى شنو فيها merci pour votre attention بحال هكا نكتبوها insertion zone de texte merci pour votre attention نديرو لها centré gras la taille 72 بحال هكا الكولور نحطوه في الغوج احنا دابا سالينا من لي ديابوزيتيف كاملين قديناهم
دابا غادي ندوزو لا كيستيون. هنايا عندنا ouvrir le fichier périphérique .ppt qui se trouve dans le dossier. هنايا بالنسبة لينا حنا غادي نقادو فيشي آخر جديد، غادي نلونسيو الباوربوينت وغادي نقادو فيشي جديد. Ajouter pour chaque diapositive une transition différente. Pour chaque diapositive une transition différente. حنا درنا الحصة اللي فاتت لي ترانزيسيون اشنو هما، كنمشيو هادي هي لا ترانزيسيون أو لي ترانزيسيون. مثلا هاد الديابوزيتيف الأولى غادي نعطيوها أي ترانزيسيون بغينا، مثلا بغينا ترانزيسيون هادي الثانية نعطيوها لحداها هادي، الثالثة نعطيوها هاد لا ترانزيسيون هادي. هادو هما لي كيتسموا دي ترانزيسيون. إلا غادي نجيو نشوفو اون مود ديابوغاما، شتو هادو هما لي ترانزيسيون. يعني كاينين في هاد المنيو ترانزيسيون هنا كنقدرو نختارو أي ترانزيسيون بغينا، كاينين بزاف. شتو دونك سالينا من les transitions. شنو بقى لينا؟ ajouter à chaque diapositive les images qui se trouvent dans mes documents. donc هنايا حطينا les images اللي عندنا، قادينا كلشي. من بعد في كل ديابوزيتيف كيعطيونا هاد لانيماسيون، كل ايماج غادي نحاولو نديرو ليها واحد لانيماسيون، فاهمين؟ يعني داكشي علاش اليوم غادي نقراو لانيماسيون، كيفاش كنخدمو بلانيماسيون في الباوربوينت. دونك في السلايد الاولى عندنا هاد ليماج هادي، شنو غادي نديرو ليها؟ لانيماسيون اونطرون اولا اوفيرتور. كنمشيو للمنيو انيماسيون هنايا، اجوتي انيماسيون كيف ما كتشوفو هنايا اونطرون لي زانيماسيون دوفيرتور اولا دونطرون بحال هكا. اشنو بغاو لانيماسيون تكون فيها زوم، يعني هاديك الزوم ليماج غادي تكون بحال كتكبر فيغ لافون. دونك ها هي الزوم، شتو بحال هكا. الا جينا نديرو بريفيو هانتوما كتشوفو هادي هي لانيماسيون ديال الزوم. من بعد هنايا لو فيتاس بغاوه لونط، يعني تقي شويه. ديغاسيون هنايا عطينا هادو بالثواني بلي سكوند، عطاونا نصف ثانية، فاهمين؟ يعني نصف ثانية باش كيبان باش كتبان هاد لانيماسيون. دونك هنايا نقدرو نتحكمو بالوقت ديال لانيماسيون، نقدر نعطيوها مثلا 1 سكوند اولا 2 سكوند، فاهمين؟ نديرو بريفيو شو كيبان داكشي تقيل. دونك هما بغاوها لونط، غنخليوها تقيلة. دونك ندوزو للديابوزيتيف الثانية. شنو عندنا؟ عندنا هاد جوج صفوفا هادو، الكلافي، ميكروفون، ليكتور دي في دي. هاد لي زيماج اللي على لاغوش و لي زيماج اللي عندنا في الدروات، كل صف غادي نديرو ليه انيماسيون ديالو. بالنسبة لهاد لانيماسيون اللي اون غوش شنو بغاو انيماسيون دوفيرتور اونطري بروسك ابارتير دو لاغوش. يعني كل انيماسيون بالنسبة لي تحليتو الباوربوينت غادي تشوفو السمية ديال لي زانيماسيون. هنا بغاو اونطري بروسك، سمية لانيماسيون تكون سميتها اونطري بروسك. دونك هنايا غادي نسيليكسيونيو لي زيماج كاملين. كيف ما قلت لكم في الحصص اللي فاتوا، ديما كنكليكيو الا بغينا نسيليكسيونيو لي زيماج كاملين كنكليكيو على كونترول، لا توش كونترول، ومن بعد كنسيليكسيونيو توت لي زيماج وحتى لي زون دو تيكست بحال هكا. من بعد
ajouter animation. باش نبغاو السمية ديالها. بالنسبة لهاد périphérique d'entrée الكلافي ميكروفون و lecteur CD DVD عندنا l'animation d'ouverture entrée brusque سميت l'animation en français entrée brusque à partir de la gauche. هنايا غادي نسيليكسيونيو كلشي و غادي نديرو سميت l'animation اللي هي wipe entrée brusque أو لا entrée brusque, oui, entrée brusque, en français, en anglais, wipe, donc غادي نسيليكسيونيو animation wipe, بحال هكا, غادي نعطيوها à partir de la gauche, غادي نجيو لهنايا l'effet, option effet en français, بالنسبة اللي عندهم PowerPoint en français, from left, يعني à partir de la gauche, بحال هكا. بالنسبة لنفس l'animation غادي نحطوها هنايا ولكن à partir de droite. Animation wipe from right أولا à partir de droite. فاهمين؟ من بعد عندنا الديابوزيتيف الثالثة. دونك الديابوزيتيف الثالثة شنو عندنا؟ عندنا الأنيماسيون داميي اللي هي سميت l'animation ouverture damier vitesse rapide sens littéralement. Donc allez sélectionner imprimante écran, ajouter animation damier en anglais float in float up. donc هما بغاوها float اللي هي داميي. وبالنسبة écouteur ou l'autre parleur هما تاهي نفس الشيء داميي ولكن vers le bas rapide. donc le vitesse بجوجهم rapide. ajouter float in vers le bas هكا أولا داميي حيتاش هاد l'animation اللي سميتها en anglais float راه هي داميي فهمتي باش متدوخوش. دونك غادي نسيليكسيوني كلشي وغادي نتحكمو بالفيتاس ديالو. هنايا الفيتاس عندنا 1 سكوند غادي نعطيوها نص ثانية يعني دمي سكوند باش تكون خفيفة. فاهمين؟ قالك حيت هما بغاو الفيتاس يكون غابيد باش تكون غابيد. غادي ندوزو للبيريفيريك دونطخي سورتي ديابوزيتيف ديال البيريفيريك دونطخي سورتي. شنو بغاو l'animation en face en rotation. ركزوا معايا هنا غادي نسيليكسيونيو هاد ليكتور DVD ajouter l'animation فين en face هاهي. فاهمين؟ دونك شنو بغاو rotation سميت l'animation rotation بالانجلي spin يعني rotation غدور. فاهمين؟ غدور بحال هكا ولكن فالور دوبل فغي يعني غادي تدور جوج المرات يعني جوج دورات كاملين. كنمشيو عاوتاني لي زيف اوبسيون افي. عندنا هنايا دو فغي اللي هي تو سبين يعني جوج دورات شتو وبغاوها تكون تخي رابيد. شتو هنايا تخي رابيد فيتيس تخي رابيد. غنتحكمو عاوتاني في الفيتيس اللي هي الديوراسيون. هنا عندنا 2 سكوند غادي نقللوها شويه غادي نعطيوها دمي سكوند بحال هكا باش كضرب الزربه. دونك غادي نسيليكسيونيو الغرافور وغادي نعطيو حتى هو نفس الانيماسيون اللي هي سبين ولكن شنو بغاو هما اون فاز روتاسيون فالور بلان فغي يعني دورة كاملة. اون انجلي نمشيو عاوتاني اوبسيون افي بالانجلي فول سبين يعني دورة كاملة حتى هي تكون ماشي تخي غابيد وانما غابيد. يعني غادي نتحكمو بالديوراسيون غادي نعطيوها 1 سكوند. شنو بقى لينا؟ بقات لينا ديابوزيتيف الاخرى
اللي هي merci pour votre attention. أنا توا l'animation سميت l'animation en phase agrandir rétrécir. اش كتعني بالانجلي؟ نسيليكسيونيوها اجوتي انيماسيون. ديما حنايا كنمشيو لهاداك المنيو انيماسيون بحال هكا كنمشيو اجوتي انيماسيون اون فاس كاين هنا غرو شرينك اللي هي اغروندير روتريشير يعني كتكبر وكتصغر غرو شرينك كوم سا. بالنسبة لي زيف اللي عندهم هما بغاو لا طاي ديال توصل ل 400%. 400%. افي هنا معندناش بورسونتاج بغاو هما يا اما تكون صغيرة موين ولا كبيرة. دونك حنا نختارو لارج كبيرة. بالنسبة لعندكم فرونسي راه غادي تكون عندكم تري غران بتي بحال هكا. الفيتيس شنو بغاو غابيد. دونك غابيد نعطيوها 1 سكوند فاهمين. دونك حتى لهنا سالينا لهاد ليكزارسيس غادي نديرو ليه enregistrer votre travail dans le dossier, etc. et donnez-lui le nom exercice. Donc, enregistrer sur exercice 1. باش نتأكدو داكشي اللي عندنا كنمشيو نافيشيو بريزونطاسيون اون مود ديابوغراما من هنا من هاد ليكون هادي اولا هاد ليكون بحال. دونك نكليكيو هنا تشوفو البروميي ديابوزيتيف شنو فيها، الدوزيام ديابوزيتيف، troisième diapositive, quatrième diapositive. شتو هاديك كدور جوج دورات، ليكتور دي فيديو كيدور جوج دورات، الكرافور كيدور دورة واحدة. ميرسي بور فوتر اتونسيون اللي كتكبر. دونك حتى هنا نكونو فهمنا شنو هي الانيماسيون والدور لو بوت ديال هاد الانيماسيون شنو هو. كتاتيغي لاتونسيون فهمتي، كتعطي البريزونطاسيون واحد لاتونسيون يعني داك اللي كيشوفها كتاتيغيه.